أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي ماذا فقد من وجدك وماذا وجد من فقدك؟ من فقدك يا إلهي فقد فقد كل شيء، ومن وجدك فقد وجد كل شيء. لا عرش إلا عرشك، ولا كرسي إلا كرسيك، فكل العروش زائلة وكل الكراسي حائلة. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. يا من تحل بذكره عقد النوائب والشدائد. يا حي يا قيوم يا صمد تنزه عن مضاد. أنت الرقيب على العباد وأنت في الملكوت واحد. فرج بحولك كربنا يا من له حسن العوائد. وصلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. عرضت عليه الدنيا فأعرض زاهدا، يبغي من الأخرى المكان الأرفع. ما جر أثواب الحرير ولا مشى بالتاج من فوق الجبين مرصعا. وهو الذي ألبس الدنيا السعادة حلة فضفاضة لبس القميص مرقعا. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. أيها الإخوة المؤمنون، يتواصل اللقاء والعطاء في هذه الليلة القرآنية المباركة، ليلة تكريم الراحل الكريم الحاج عوض الله أبو الفتوح عوض الله أسأل أن يكون برفقة حضرة النبي في الجنة. الرجل الذي عاش طيبا ومات طيبا، عاش بين الناس بسيرته الطيبة، وصدق القائل حيث قال: وكم من دفين في التراب وذكره باق يزاحم منكب الآباد، ومعمر عمر الوجود فما رنى له صوت ولا ترنم حادي. فاللهم اجعل يا رب هذه الليلة هي أسعد ليالي. جينا مشاركين واجب العزاء إلى عموم عائلات سعيد، مشاركين الأستاذ محمد عوض الله أبو الفتوح، الأستاذ السيد عوض الله، الحاج بكر أبو الفتوح، علم الواجب الكابتن فتوح حسني أبو الفتوح، الحاج رمضان عبد الله المرسي، الحاج خميس عبد الله المرسي، الحاج علاء خالد. يتقدمون بخالص الشكر والتقدير إلى كل من أتى لتقديم واجب العزاء. أيها الإخوة المؤمنون، حضر معنا من أعلام الإذاعة المصرية الإذاعي الكبير والإعلام القدير، والذي دائما ما يمتعنا عبر الأثير، الأستاذ بهاء عبادة،
وحضر معنا ذلكم العلم القرآني الإذاعي الكبير فخر قراء محافظة الدقهلية القارئ والمقيم بكفر الشرفة بمركز ومدينة السنبلاوين فضيلة القارئ الشيخ الدكتور أحمد السيد إسماعيل. أما الآن الكلمة مع الإعلام القدير الأستاذ بهاء عبادة. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، إن ربي على صراط مستقيم. ونستفتح باسمك الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك يا ربنا في هذه الساعة المباركة أن تغفر لفقيدنا وأن ترحمه يا ربنا رحمة واسعة. اللهم اسكنه الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنه نزل بك وأنت أكرم الأكرمين، فأكرم نزله واغفر له وارحمه يا رب العالمين. أيها الإخوة الأحباب، أدعو الله تبارك وتعالى في هذه الساعة المباركة بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يبلغ ثواب ما يتلى ونور ما يقرأ في هذه الليلة المباركة إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى روح آل بيته الأطهار الأخيار، وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا، وإلى روح فقيدنا. اللهم بلغهم ثوابها وفضلها يا رب العالمين. نعيش معكم في رحاب القرآن الكريم، ونبقى مع تلاوة قرآنية مباركة لواحد من أعلام دولة التلاوة، فضيلة القارئ الشيخ أحمد السيد إسماعيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الجنة وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ
عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا قالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا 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 وما ينبغي للرحمن
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. فإنما يسرناه بلسانك للمتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنما يسرناه بلسانك.
يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم طه أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى تجهر بالقول فإنه يعلم السر له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا وهل أتاك حديث موسى إذ رأى فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وهل أتاك حديث
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي أو أجد على النار هدى فلما أتاني يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا فلما أتاها نودي يا موسى نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك فاخلع عليك فاخلع عليك فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى
تجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي قال هي عصاي قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكأ عليها
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك واضمم يدك إلى جناحك قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى لنريك من آياتنا الكبرى صدق الله العظيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. هكذا أيها الإخوة الأحباب عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة لما تيسر من آيات الله البينات تلاها علينا فضيلة القارئ الشيخ أحمد السيد إسماعيل تكريما
لفقيد عائلات سعيد، سائلين الله تبارك وتعالى أن يغفر له وأن يرحمه، ونسأله سبحانه وتعالى في هذا المقام المبارك وفي هذه الليلة الطيبة المباركة أن يتقبل ثواب ما يتلى وما يقرأ في هذه الليلة المباركة، وأن يصل ثوابها إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى روح آل بيته الأطهار الأخيار، وإلى روح إخواننا وآبائنا وأمهاتنا وأمواتنا، وإلى روح فقيدنا يا رب العالمين. اللهم بلغهم ثوابها على أطباق الفضة مخمرة بمناديل الحرير يا رب العالمين. أيها الإخوة الأحباب، القرآن الكريم حبل الله المتين وصراطه المستقيم، من قال به صدق ومن حكم به عدل ومن هدى إليه هدي إلى صراط مستقيم ومن دعا إليه أجر. فاللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همنا وأحزاننا، اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا، واجعله قائدا يا ربنا لنا يقودنا إلى الجنة، ولا تجعله خلفنا يسوقنا إلى النار. اللهم إنا نسألك يا ربنا عصمة من كل سوء وفرجا من كل هم، ونسألك يا ربنا مغفرة لذنوبنا وعفوا وأمانا من الحساب يا ربنا يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. نسألك يا ربنا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت. نسألك أن تغفر لنا وأن ترحمنا وأن تتقبل أعمالنا وأن تصلح أحوالنا، إنك على كل شيء قدير. أيها الإخوة الأحباب، بعد قليل بمشيئة الله تعالى سوف يتواصل اللقاء مع العطاء القرآني. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم، وأن يغفر لنا ذنوبنا، وأن يرحمنا، وأن يرحم فقيدنا، وأن يغفر له، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نشكر باسمكم الإذاعة الهندسية الصوتية العالمية لصاحبها الحاج محمد سلام، إدارة المهندس حمادة محمد سلام، والمقيم ببرهمتوش السنبلاوين، قصور الفراشة المتنقلة والخيام المكيفة والمطلوبة اسما لكبرى الحفلات على مستوى الجمهورية لصاحبها الحاج وهبة محمود، إدارة الدولي إبراهيم وهبة البشنيني السنبلاوين، لؤلؤة الإنارة المتحركة وكبرى محطات الديزل العالمية لصاحبها الحاج فتحي الصياد، إدارة الأستاذ أشرف فتحي والمهندس صلاح فتحي، جميزة بني عمرو. خدمات الفندقية المميزة والمعروفة بالرقي والنظافة والحاصلة على شهادة الجودة العالمية، بوفيهات العالمي محمد صدقي البكارية السنبلاوين. هندسة الهواء والتصوير مؤسسة أولاد الدسوقي، إدارة المهندس أبو سما والمقيم بالمنى حريق ديار بنين. جئنا مشاركين واجب العزاء إلى عموم عائلات سعيد، مشاركين الأستاذ السيد عوض الله، الأستاذ محمد عوض الله أبو الفتوح، الحاج بكر أبو الفتوح، علم الواجب والاحترام الكابتن فتوح حسني أبو الفتوح، الحاج رمضان عبد الله المرسي،
الحاج خميس عبد الله المرسي، الحاج علاء خالد، يتقدمون بخالص الشكر والتقدير الى كل من اتى لتقديم واجب العزاء، ولكل القيادات السياسية والحزبية والشبابية والتنفيذية، وللسادة عمد ومشايخ البلاد المجاورة، لأن من أتى إلى هنا رجال، لأنهم أتوا إلى رجال، ولا يقدر الرجال إلا رجال. أيها الإخوة المؤمنون، شكر الله سعيكم جميعا.